100%. الا طيحتي بالقيمة ديالك وبالكرامه ديالك، الا حتى تدخل الفلوس يا اخي من التيك توك، ولكن قيد عندك هذه القاعدة: طيح براسك، تمسح بالكرامه ديالك، تمسح بوجهك، تجي وحده وتخشيك في خنشه وتبقى تقول لك فين ما نعيطك تقول هاو هاو هاو، وتبقى تقول المتتبعين ديالها شحال تعطيوني في هذا الكلب هذا. يعني الا كنتي قادر على هذه المسالة هذه، فكنحلف لك يا اخي بالله تتقدر تدخل اموال تترعرع من التيك توك. واسمع هادي، اسمع الرجولة اللي انت داوي عليها، انت راك واقيلا كتسمع بها. واسمع، هذا اللي داوي لك دابا على الرجوله، راه هو اللي عاد دابا عاد كان حاشي في راسو في sac، عاد كان مرمد راسو، عاد كان كيطيح بالقيمة ديالو، وجاي كيعلمنا حنايا شنو هي الرجوله. جيت غنقول لك باللي الرجولة صعيبة عليك. جيت انا كنقول لك باللي الرجولة صعيبة عليك، وصعيب عليك تكون راجل. صعيبة عليك حيت الرجولة عندها مواليها. فعلا هذاك الشيء اللي كاين، صدقت يا اخي، الرجولة عندها مواليها، وانت الرجولة صعيبة عليك وبزاف عليك. غنبقاو فيما هكا، غنبقاو رجال وغنموتو رجال. ما كنت انا كنسبع ندير الكلاشات، ملي كنت كنكلاشي كلشي ما كيقلدني. واش هذا الكلب هذا ما يبغيش يسمع ولا الكلب؟ انا راه كنتفقس اخويا بلاصتك، انا راه كنتفقس بلاصتك، انا راه ما تخشيت في sac، ما ربحت فلوس، ما حتى شي حاجة، وتجي وحده تقول تعيط ليا كلب، راه ما رضاهاش لراسي. اقسم بالله حتى كنقول ما غادي نبقى نهضر على حتى شي واحد، ولكن فاش كنبقى نشوف بحال هاد النماذج هادو، راه كنضطر انني ندير واحد الفيديو ونتكلم على هاد الظاهرة هادي. يعني يا اخي ولا اختي، من هاد المنبر هذا خاصكم تراقبوا ولادكم مع فمن كيتفرجوا، لان الا كانوا كيتفرجوا بحال هاد الناس هادو اللي كيديروا وا ومحشينين في خنشه، عرف باللي غادي تعاني مع ديك الولد ديالك، لان هاد الانسان هذا راه ماشي قدوة للاطفال، ماشي قدوة باش انك تتفرج فيه ولا تدعمو. واش انت عندك هذه هي الرجولة؟ وراه كيف سبق لي وقلت لكم، هو فعلا راه كيدخل الفلوس، فعلا كيدخل الفلوس، ولكن حتى كيمسح بالكرامه ديالو. كنت انا كنسبع ندير الكلاشات، ملي كنت كنكلاشي كلشي ما كيقلدني. نعيط لك تهضر تقول هو، نعيط لك تقول هو. هذيك خشاتو في sac، وهذه خشاتو في طارود الزبل، نعيط لك تقول هاو هاو. كنت انا كنسبع ندير الكلاشات، ملي كنت كنكلاشي كلشي ما كيقلدني. نعيط لك تهضر تقول هو، نعيط لك تقول هو. عادي عادي. عادي. المهم الاخوان، حد لنا كنكونوا وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. الا شفتي la vidéo ديالنا كنتمنى تدعمنا، بارك الله فيك، وتبارطاجي هذا الفيديو هذا. ماشي بالضرورة خويا نطيح بالكرامه ديالي باش انك تدعمني. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم. الا عجبتكم الحلقة ما تنساش ديروا لنا واحد like، الا كنتي ما مشاركش في القناة اشترك في القناة وبارطاجي لنا la vidéo، والسلام عليكم.